أيها الحضور الكرام، أساتذة الأجلة والزملاء في الدروس ورئيس الحفل المكرم، أنا رقية بنت محمد إرشاد خان من الصف التاسع، وقمت بين أيديكم لأسلط الضوء على موضوع مهم، فأرجو أن تصغوا آذانكم وتسمعوني بكل هدوء. أولاً أهنئكم إصالة عن نفسي ونيابة عن جميع منسوبي معهد اقرأ بيوم الجمهورية للهند، وأدعو الله أن يكتب لوطننا الرقى والازدهار في كل الميادين. أيها الحضور الكرام، أنا طالبة في معهد اقرأ العالمي للبنات بجيتپور دلهي، وهو معهد عصري تحت رعاية الجامعة أبي بكر الصديق الإسلامية بهار الهند. معهدنا من المعاهد الشهيرة في الهند، وهو يزودنا بتعليم العلوم العصرية والإسلامية، وهو لا يهتم بأبنائه تعليم العلوم العصرية والإسلامية فحسب، بل يبذل قصارى جهده على تربيتهم. أيها السامعون الكرام، هل تعلمون من أسس معهدنا؟ أسسه عالم كبير وهو أمير الجمعية أهل الحديث المركزية فضيلة الشيخ أصغر علي إمام مهدي السلفي، ونحن نتعلم تحت رعاية فضيلة الشيخ محمد أظهر مدني حفظه الله وتولاه. إخوتي وأخواتي، معهدنا ينير لنا سبل ويوضح لنا طرق، وما ذلك إلا بالأساتذة المتفوقين والمعلمات الفاضلات البارعات، فنشكر جميعا على اهتمامكم بأبناء المسلمين وتزويدهم بالعلوم الإسلامية والعلوم العصرية. جزا الله عنا وعن جميع المسلمين على هذه الساعة المشكورة، فأكتفي بهذه الكلمات داعيا المولى الكريم أن يكتب لمعهدنا الرقى والازدهار، وصلى الله عليه وسلم على نبينا محمد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.